اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك اللهم من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم أعتق رقابنا جميعا من النار، اللهم أعتق رقابنا جميعا من النار، اللهم أعتق رقابنا ورقاب آبائنا ورقاب أمهاتنا وأزواجنا وأصحابنا وأخواتنا وإخواننا من النار. اللهم أعتق رقابنا جميعا من النار.